الحكايه بتكمل بعد شهر من الجزء اللي فات، وبنشوف بعد كده سوبرمان واخد لويس واولاده ورايحين للمكان اللي فيه امه وبيعرفها عليهم. ومن ساعه الازمه اللي حصلت الكل بيكون عايش حياه طبيعيه، والجنرال كمان بيروح للمنجم وبيشيل منه الكريبتونايت وبيقفله، وتال اخو سوبرمان بيختفي وبيسيب له البيت بتاعه عشان يعيش فيه مع اسرته. بس لويس بتكون عايزه ترجع المدينه عشان تحقق في قضيه واحد بيرشي الناس اسمه مانهايم، ورغم ان سوبرمان بيحذرها بس بتقول له انها لازم تفضحه. وبياخد بعد كده ابنه وبيدربه على الطيران، واللي بيقول له مش هتعرف تسبقني، فبيقول له سوبرمان طيب، وبيجري بكل سرعته وبيخليه يتدحرج كده على الميه وبيفضل يضحك عليه وبيفضل يسقف له وبيقول له انت محتاج تدريب كتير، وبيشغل له بعد كده الذكاء الاصطناعي عشان يتدرب عليه وبيمشي. ولويس بتاخد جوناثان بعد كده عشان تدربه على السواقه بالعربيه الجديده. اما الجنرال فبيقرب اكتر من نات لانه يعتبر كان جدها في العالم بتاعها، واللي بتكون مبسوطه جدا بالعلاقه دي. وكلارك بيروح بعد كده يشتغل في الصحيفه بتاع البلد، بس فجاه بيسمع حاجه كده واللي بيكون ونش بيخرج عن السيطره وكان هيدمر المكان، فبياخد بدله سوبرمان وبيطير فورا للمكان ده، وبيلاقي واحد هناك طاير كده واللي بيكون جوردان وبيحاول ينقذ الوضع لكنه بيفشل والونش كان هيقع. فبيجري سوبرمان بعد كده وبيمسك الونش بايده والجهاز بالايد التاني وبينجح في انقاذ الوضع، وبياخد ابنه بعد كده للقلعه وبيفضل يعنفه وبيقول له انه قال له يرجع البيت بعد التدريب، فبيقول له انه شاف كارثه كانت هتحصل، فبيعرفه انه لسه مش جاهز وكمان كنت ممكن تفضح هويتك للعالم، وارجع البيت دلوقتي وما تعملش حاجه تانية من دماغك. فبيمشي وهو متضايق، والسوبرمان بيروح بعد كده لصاحبته واللي بتكون بقت عمده المدينه دلوقتي وانفصلت عن جوزها كايل، وبتفضل تساله عن علاقته مع لويس وكده. ولويس دلوقتي بتكون رايحه للدكتوره دي باسم مزيف لانها عايزه تعرف منها معلومات عن اخوها اللي هو شبيه لوثر في العالم ده، واللي بتقول لها اخوها كان ضابط في الجيش لكنه اساء استخدام ده وقرر انه يبيع الاسلحه للمجرمين زي ليكس لوثر ومانهايم وناس كتير وخان وطنه. فبتقول لها لويس انا بحقق في الموضوع عشان اعرف مين اللي قتل اخوكي، فبتقول لها انها مش متاكده ان اخوها اصلا لانه خان بلده، فبتعتذر لها انها فكرتها بيه وبتمشي. اما جوردان فبيروح بعد كده يقابل ساره وبيفضل يحكي لها انه شال الونش ومنعه يدمر البلد وبيفضل يحور عليها وبيقول لها انه معجب بيها، فبتقول له انا مهتميه بيك بس كصديق، وده بيضايقه جدا. وبتقول له انها لازم تمشي وهتشوفه في حفله عيد الميلاد بكره، وبيفضل قاعد محبط كده. ونات والجنرال بيكونوا خارجين مع بعض دلوقتي عشان يستمتعوا بوقتهم ويتفرجوا على فيلم، لكنه بيفاجئها وبيقول لها انها ما ينفعش تروح مدرسه عاديه، انت ذكيه وعايزه مكان ينمي قدراتك. فبتقول له انت خارج معايا عشان تجندني، وبتحس انه مش مهتم لشخصها وبتتضايق وبتمشي. وكلارك بعد كده بيرجع للويس وبيفضل يحكي لها انه متضايق ان جوردان ما بيسمعش الكلام وانها تتكلم معاه، بس بيحس انها متضايقه كده. ولما بيسالها بتقول له انها شاكه انها حامل وانها عملت تحليل ومستنيه النتيجه، وبيكونوا الاتنين متوترين جدا ومش عارفين هم اصلا مستعدين لده دلوقتي ولا لا، لان المشاكل ما بتسيبهمش خالص، بس بيفضل يهون عليها وبيقول لها كل حاجه هتبقى تمام. ونات بترجع بعد كده البيت وبتحكي لوالدها انه ما كانش مهتم بيها وانه بس كان عايز يدربها عشان تشتغل في يوم في الجيش. وجوردان بيرجع بعد كده البيت وبيفضل يتكلم مع اخوه انه ما عرفش ينقذ الوضع وكده، فبيقول له انت طبيعي، سوبرمان بقاله سنين بينقذ الناس، انت اكيد في يوم وليله مش هتبقى زيه، الموضوع هيحتاج وقت. وكلارك بيروح بعد كده عشان يجيب اختبار حمل من الصيدليه وبيلاقي لوثر هناك وبيفضلوا يتكلموا مع بعض شويه. ولويس بتروح بعد كده تقابل صاحبتها واللي بتعرفها انها حامل، فبتبارك لها، فبتقول لها انها مش حاسه ان ده وقته اصلا، فبتقول لها لا ليه، انت اول ما تشوفيه هتنسى كل حاجه. وكلامها فعلا بيشجعها وبتتحمس للطفل اللي جاي. وتاني يوم بتجيب لويس بعد كده لابنها مدرب عشان يعلمه عشان ياخد الرخصه، ولما بيخلصوا بيرجعوا البيت وبيقول لكلارك انه نجح في الاختبار وده بيفرحه جدا وبيحضنه. فبتقول له لويس انها ما شافتوش سعيد كده من فتره وانها حاسه ان حياتهم كلها بتتغير. وبيجي بعد كده يوم عيد الميلاد بتاع الاولاد وكل الناس بيحضروا، وفي اللحظه دي بيجي لوثر وبيكون متضايق على الجنرال بسبب اللي قاله لبنته انه عايز يجندها، وبيقول له دي بنتي مش جندي من جنودك وانك مالكش دعوه بيها تاني، وانها خرجت معاك عشان بتحبك، هي عايزه عيله مش عايزه تبقى محاربه. وبيسيبه وبيمشي. اما كايل فبنشوفه واقف مع كلارك بعد كده، واللي اول ما بيشوف مراته قدامه بيكون متضايق جدا انهم انفصلوا عن بعض، وبيسيب بعد كده كلارك وبيدخل المطبخ عشان يعمل مشروب. وبتبدا بعد كده حفله عيد الميلاد وكلهم بيفضلوا يرقصوا ويغنوا ويستمتعوا بوقتهم وبيقضوا وقت لذيذ جدا. وبتطلع بعد كده لويس وبتشكر كل الحضور وبتشغل بعد كده فيديو ليهم مع اولادهم لما كانوا صغيرين وقد ايه كانوا فرحانين بيهم. وتاني يوم بنشوف بعد كده دمار بيحصل في المدينه، فبيلبس سوبرمان البدله وبيطير فورا لهناك وبيلاقي واحد مقنع قدامه كده، وبيكون ده هنري اللي سوبرمان حبسه قبل كده ومش عارف خرج ازاي، واللي بيطير على سوبرمان وبيفضل يضرب فيه وبيرميه في قلب الانفجار، بس بيطلع تاني وما بيحصلوش حاجه. فبيجري عليه سوبرمان وبياخده يطير بعيد عن الناس وبيفضلوا يتقاتلوا مع بعض في الارض وفي الجو، والمعركه بينهم بتكون كبيره جدا لان قوتهم الاتنين يعتبر زي بعض. والشخص ده بيفضل يضرب في سوبرمان ومش رحمه خالص وبيسيبه وبيروح يقف قدام مبنى كده. فبيجي له سوبرمان وبيقول له مين اللي ادالك القوه دي، فبيقول له انهم بيطاردوه وبياخد سوبرمان وبيطير فورا من المكان. اما جوردان ابنه فبتجيله بعد كده ساره وبتقول له انت بتتجاهلني ليه، فبيقول
لها طبيعي انا عايز اكون معاكي وانت مش عايزه، فبتقول له انها محتاجه وقت وانه يحترم بس رغبتها، واللي بيوافق على كلامها وبيرجعوا صحاب. لكنه بيسمع القتال بتاع والده بس ما بيتحركش لانه قال له ما يتدخلش غير لما يطلب منه، والشخص ده بيكون لسه بيطحن في السوبرمان ومش رحمه خالص. فبيقول له مين اللي عامل فيك كده، انا اقدر اساعدك. فبيقول له محدش هيعرف يساعدني، وقبل ما يخلص عليه بينضرب عليه نار وبيموت، واللي بيكون شخص مقنع كده هو اللي ضربه. وسوبرمان كان هيهجم عليه بس بيسمع ناس بتستغيث بيه، فبيطلع في السما كده وبيبص، بس فجأة الصوت بيختفي وبيرجع تاني لجثة هنري ما بيلاقيهوش، فبيرجع تاني الحفلة. بس في اللحظة دي بيجي العمدة القديم وبيكون متضايق من صاحب كلارك انها اخدت مكانه وبقت العمدة، وبيقول لها الموضوع اكبر من قدراتك وان الموضوع ما انتهاش وبيمشي. والجنرال بعد كده بيروح يعتذر لنات وبيفضل يقول لها انه فاشل في العلاقات العاطفية وما بيعرفش يتصرف ازاي، بس في النهاية بتقرر تسامحه. وكلارك بيرجع بعد كده البيت وبيفضل قاعد مع لويس وبيفضل يهزر معاهم كده عشان ما يبوظوش اليوم. وتاني يوم بنشوف كايل واللي بيكون علق الصحفية دي، بس في اللحظة دي الباب بيخبط وبتيجي لانا وبتقول له انها خلاص وقعت اوراق الطلاق، وبيبان الاتنين مش مبسوطين بالقرار ده. اما كلارك ولويس فبيفضلوا يحققوا في قضية الشخص اللي كان بيقتله، بس بيجي لويس تليفون من الدكتورة وبتقول لها انها مش حامل بس هي شاكة في حاجة كده وانها تجيلها. اما المقنع ده فبياخد بعد كده جثة هنري وبيوديها لشخص اسمه مانهايم واللي بيقدروا يرجعوه تاني للحياة، وبيقول مانهايم انها قربت. وتاني يوم بتروح بعد كده لويس عشان تعمل الفحوصات وتعرف ايه اللي بيحصل لها، وبتكون قلقانة جدا لا يكون عندها حاجة، واللي بيطلع ان عندها سرطان. فبترجع البيت فورا وكلارك بيشوفها مش متظبطة كده بس بيفهم ان ده بسبب ان الحمل طلع كاذب وبيفضل يهون عليها. وبيروحوا بعد كده وبيكملوا تحقيق في قضية هنري. فبتيجي البنت دي وبتقول للويس انها اخدت لها مقابلة مع القضية اللي خرجت هنري، فبتروح لويس فورا عشان تقابلها. اما بنت لوثر فبتروح لوالدها وبتقول له انها عايزة تخرج مع سارة للمدينة لانها عاملة حفلة هناك وعزماها، واللي بيقول لها تروح بس ما تتأخرش. وبتكون سارة دلوقتي مع امها وعايزة تقول لها، بس فجأة بيكلمها العمدة القديم وبيقول لها انه عمل خطأ كبير، وقبل ما يقول لها حاجة بيهجم عليه المقنع ده وبيخلص عليه فورا وبيدمر التليفون. ولويس وكلارك بيروحوا بعد كده للقضية وبيسألوها عن هنري واللي بتنصدم اول ما بتسمع اسمه. وكايل بعد كده بيوصل للمكان اللي مات فيه هنري بس ما بيكونش عارف هو مات ازاي، فبتجيله لانا وبتقول له ان العمدة كلمها وفجأة سمعت صوت كده وتليفونه اتقفل. ونات وسارة بيروحوا بعد كده الحفلة وبيجي كمان جوردان وجوناثان، وفي ولد كده بيبان ان نات معجبة بيه، وسارة بتروح وبتظبطهم مع بعض. وجوردان اثناء ما هو ماشي بيخبط في واحد كده والعصير بيقع عليه فبيشتموا الشخص ده وبيمشي. والقضية بتقول بعد كده لويس انها افرجت عن هنري لانه كان عنده ورم في المخ، فبتقول لها هنري بعد ما خرج اكتسب قوة وكان بيهجم على السوبرمان، فبتقول لها انها ما عندهاش حاجة تانية تقولها. بس بيظهر مساعد مانهايم وبيقول لهم المقابلة انتهت وبيطردهم من المكان، فبيفضلوا واقفين بره كده عشان يعرفوا مين الشخص ده. اما القضية دي فبتطلع بعد كده فوق المبنى عشان تنتحر، وبتقول للويس ما كانش ينفع تيجي وتسألينا عن هنري. وسوبرمان بيكون بيراقب مساعد مانهايم واللي بيروح لمانهايم وبيقول له ان القضية معهاش اي دليل، لكنه بيشوف الكاميرات ان السوبرمان واقف بره، فبيقوم وبينادى عليه باعلى صوته. واللي بيجي له السوبرمان وبيقول له انت عايز ايه، فبيساله هو ليه طلع هنري من السجن، فبيقول له انا ما طلعتوش دي اشاعه. فبيقول له زي الاشاعه اللي بتقول ان انت زعيم عصابه. فبيقول لسوبرمان انت مش عارف انت بتواجه مين، هنا انا البطل مش انت. ولويس بتروح بعد كده للقضيه وبتقول لها فهميني وانا هساعدك، فبتقول لها انها بس كانت عايزه تبقى قضيه عشان تحمي الناس، لكنها اكتشفت قضايا تزوير واختلاس وحاجات كتير من ناس مهمين في البلد. فبتقول لها عرفيني مين هم وانا هحميكي، فبتقول لها مش هتقدر عليهم. وفي الحفله كده بيجوا شويه اولاد عشان يضايقوا جوردان، لكنه بيتملك اعصابه كده عشان ما يدمرش المكان، بس ده بيضايق ساره وبترمي المشروب في وش الشخص ده وبتمشي من المكان. اما لوثر فبتاخده بعد كده لانا وبتقول له انها شاكه في حاجه، وبيلاقوا ورا الختم اللي في مكتبها فلاشه فبيشغلوها، بس بيظهر بعد كده المقنع ده تاني وبيدمر المكان وبياخد الفلاشه وبيمشي فورا. وسوبرمان بيكون لسه بيتكلم مع مانهايم واللي بيحكي له ان نشأ في مدينه فقيره وكان بيشوف اغنياء زي ليكس لوثر وغيره بيصبحوا مليارديرات لكنهم مش مهتمين بحياه الناس، فقررت ان انا اكون الملياردير ده وانا اللي هغير الواقع. وبيقول له يمشي وما يجيش بيته تاني. ولويس بتحاول تأثر على القضيه دي وبتقول لها تقدري تغيري اللي بيحصل، فبتقول لها الامل ما عادش موجود. فبتقول لها لا انا اكتشفت النهارده ان انا مصابه بالسرطان وعندي امل وهقاوم. وبيكون سوبرمان سامعها ومتأثر جدا وبتقدر فعلا تقنعها انها تنزل ويساعدوا بعض. فبيروح سوبرمان وبيحضن مراته وبيواسيها وبتعرفه بعد كده ان ده مرض وراثي وانه حصل لوالدتها وانها خايفه تموت زيها وتسيبه هو والاولاد. فبيقول لها تتعالجي وكل حاجه هتبقى كويسه وهنعدي المحنه دي مع بعض. اما مانهايم فبيروح بعد كده للمعمل بتاعه وبيخلصوا على جثه هنري. اما ولاد سوبرمان اول ما بيرجعوا البيت بعد كده بتعرفهم امهم اللي حصل وانها عندها كانسر واللي بيحضنوها وبيواسوها وبيروحوا يناموا. بس سوبرمان بيسمع حاجه وحد بينادى عليه فبيطير فورا من المكان وبيفضل طاير فوق المدينه بسرعه عاليه، بس بيلاقي المدينه كلها عماله تتدمر وبيلاقي لويس قدامه والمبنى بيقع عليها وبتموت. بس هو فجاه بيصحى من النوم وكان بيحلم
وبتصحى لويس بعد كده وبتنزل وبتلاقي ولادها عمالين يجهزوا الفطار ومهتمين بيها جدا، وده بيفرحها. وبتمشي بعد كده وبتروح للجريده وبتفضل تحقق في قضيه هنري ومانهايم، وبتشوف صوره الدكتور كده اللي كان بيعالجه وبتقرر تروح له عشان تساله. وبتروح فعلا للمعمل بتاعه بس ما بتلاقيش حد هناك، لكنها بتلاقي اثار دم. وكلارك بيكون مستناها في المستشفى عشان تبدا رحله العلاج، وبيكون متضايق هو ووالدها جدا لانها مش مهتميه بصحتها ومهتميه بالقضيه وبس. ولما بترجع البيت بتقول لكلارك انها لقت دليل، فبيقول لها انا مش مهتم بالقضيه ولا بالدليل، انا مهتم بيكي. ولوثر كمان بيفضل يحلل فيديوهات الشخص اللي هجم عليه ومستغرب هو بيستخدم قوته ازاي. اما كلارك فنفس الحلم برضه بيطارده، انه عمال يطير في المدينه والمدينه بتتدمر ولويس هناك وبتموت ومش عارف ينقذها. وبيصحى تاني من النوم وبياخدها بعد كده عشان يروحوا جلسه العلاج، لكنه بيسمع انهيار بيحصل وبيكونش عايز يسيبها، بس بتقول له يروح ينقذ الناس. واول ما بيمشي بتطلع وبتقابل صاحبتها عشان يروحوا يحققوا في القضيه. ولما بيرجع سوبرمان بيتضايق جدا انها مشت، وبتكون دلوقتي مع صاحبتها وبيدخلوا المعمل بتاع الدكتور، بس بيلاقوا هناك رجاله مسلحين فبيستخبوا منهم، بس بيلاقوا نفسهم في اوضه كده مليانه دم كتير. فبتحاول تستدعي سوبرمان بس الغرفه بتكون متبرده والجهاز ما بيشتغلش، واللي بيكون واقف في الفضاء وعمال يدور على لويس في الكوكب كله ومش لاقيها. فبيروح بعد كده للجنرال ولوثر وبيقول لهم ان لويس مش لاقيها في اي مكان. اما جوناثان فبياخد بعد كده اخوه نات وبيروحوا يدوروا على العربيه بتاعته لانها اتسرقت. وبنشوف بعد كده المسلحين دول واللي بيفتحوا اوضه التبريد بيلاقوا لويس جوه، فبيرفعوا عليها المسدس وكانوا هيخلصوا عليها، بس بتنادي باعلى صوتها على السوبرمان واللي بيجي فورا وبيقتحم المكان وبيخلص عليهم في ثواني. بس في واحد بيقوم وبيضربه بسلاح من الكريبتونايت وبيوقعه على الارض. واولاد سوبرمان وناب بيدخلوا بعد كده للمكان ده وبيفضلوا يضربوا كل اللي فيه وبياخدوا العربيه بتاعتهم وبيخلعوا فورا. والشخص ده بيكون لسه عمال ينزل ضرب في سوبرمان بالكريبتونايت ومش رحمه، وكان خلاص هيخلص عليه، بس لوثر بيستدعي البدله بتاعته وبيطير فورا لهناك وبينقذه على اخر لحظه. فبيدمر الشخص ده المكان بس بيقدروا يخلعوا قبل الانفجار وبيكونوا بخير. وبياخد بعد كده كلارك لويس وبيرجع البيت وبيقول لها انت كنت بتفكري في ايه؟ انت عندك علاج وبتروحي تعرضي نفسك للخطر، انت كنت هتموتي. فبتقول له انها مش عايزه تبقى مجرد واحده مريضه وعالة عليهم، هي عايزه تتصرف بشكل عادي وتمارس حياتها، مش عايزه تحس بالعجز. وفي اللحظه دي بيرن عليهم الجنرال وبيعرفهم ان عينه الدم اللي اخدوها طلعت بتاعه سوبرمان، وده بيفصل لهنري يكتسب القوه الخارقه. وهنري بيكون دلوقتي محبوس في صندوق وبنعرف انه ما ماتش اصلا لان مانهايم عايزه حي. اما جوناثان ابن سوبرمان فبيرجع بعد كده البيت بيلاقي صاحبته جايه له واللي بتفضل تعتذر له لان ابوها هو اللي سرق الشاحنه بتاعته، لكنه بيسامحها وبيقول لها انت مالكيش ذنب. وتاني يوم بنشوف لويس وهي رايحه تكمل رحله علاجها وبيتقابل بعد كده اولادها واللي بيفضلوا يهونوا عليها. وبالليل بنشوف بعد كده حريق بيحصل في قلب المدينه، فبيجري سوبرمان بعد كده وبيقدر انه يبرد المكان مع ابنه، لكنه اثناء ده بيسمع حاجه فبيشرح لابنه يعمل ايه وبيطير فورا من المكان، لكنه بيلاقي كوبايه ميه وقعت من لويس واللي بتقول له ما تراقبنيش، مش كل حاجه تافهه تحصل هتيجي فورا وتسيب الناس. ولوثر بيفضل بعد كده يحلل بيانات المقنع وبيكتشف ان التكنولوجيا اللي بيستخدمها المقنع ده هو اللي اخترعها اصلا. وبيروح بعد كده لكلارك وبيعرفه وبيقول له ان اكيد مانهايم قتل شبيه في العالم ده واستخدم التكنولوجيا بتاعته، فبيقول له انه بيحقق وراه بس بقالهم سنين ما وصلوش لاي حاجه. اما جوناثان فبيروح بعد كده لبيت حبيبته وبيسال والدها هو ليه سرق العربيه بتاعته، لكنه بيتعصب عليه وبيضربه وبيقول له لو جه هنا تاني هيخلص عليه. ولوثر بيكون متضايق على كلارك جدا لانه بيحقق في موضوع مانهايم من غير ما يرجع له، فبيقول له كلارك ان اخت شبيهك قالت انه كان بيبيع الاسلحه لمانهايم وليكس لوثر. فبيقرر بعد كده لوثر يروح يتكلم مع اخت شبيهه عشان يحميها ويفهم اكتر. اما الجنرال فبيوري الجوردن صوره وهو بيطفي الحريق امبارح وبيقول له احنا لازم نخليك تتنكر كده عشان انت باين ان انت جوردن، ولازم نقص شعرك عشان محدش يعرفك. فبيقول له انت بتعاملني على انه جندي وبيمشي. وجوناثان بيرجع بعد كده البيت وبتشوف امه وبتساله مين اللي ضربه، فبيفضل يحور عليها وبيقول لها انه كان بيلعب سله. ولما بيجي كلارك بتعرفه اللي حصل فبيسالوه تاني ايه اللي حصل، وبيجي كمان جوردن وبيقول لهم جد العبيط كان عايز يقص شعري. بس كلارك بيسمع بعد كده حاجه وبيطير فورا من المكان وبيكون الجنرال بيستدعيه وبيقول لسوبرمان انا عارف هم خدوا دمك منين، وانك لما كنت مصاب ودخلت المستشفى في الموسم اللي فات اخدوا منك عينات عشان يحللوها ويعرفوا ينقذوك ازاي. وساعتها الجنرال كان ادرسون وقرر يعمل عليها اختبارات. ولوثر بيروح بعد كده لاخت شبيهه واللي بتتخض اول ما بتشوفه، فبيقول لها انه مش اخوها وانه من عالم تاني وبيسالها عن اللي اخوها كان بيعمله، فبتقول له ما عنديش حاجه تانية زياده اقولها وان اخوها هو اللي بعيدها عنها عشان تكون في امان وما تعرفش حاجه، بس اتقتل وما اعرفش مين اللي قتله. وفي اللحظه دي بيجي مساعد مانهايم وبيقول للوثر ان مانهايم عايز يقابله واللي بيروح معاه. اما لويس فبتعرف بعد كده مين اللي ضرب ابنها وبتاخده وبتروح له وبتهدده انه ما يقربش من ولادها تاني ولو عمل كده هتوديه ورا الشمس، وبتاخد ابنها وبتمشي لكنها بتتعب بعد كده وبتقع. وسوبرمان بيروح للمكان اللي فيه عينات دمه وبيكون متضايق جدا من ده وبيدمر الدم. ولوثر بيوصل بعد كده لمانهايم وبيساله هو عايز منه ايه، فبيقول له لويس بتدور ورايا بقالها سنين وفاكره ان انا رئيس عصابه مع انه بيعمل اعمال خير كتير، وبعت
بعتت له كمان سوبرمان. فبيقول له انا ايه علاقتي بكل ده؟ فبيوري له صورته بعد كده بالبدله مع سوبرمان. وكلارك بيرجع بعد كده البيت وبيعرف الشخص اللي ضرب جوناثان وان لويس راحت له وهددته، فبيقرر يروح له. ومانهايم بيقول بعد كده لوثر انا عارف كل مغامراتك مع السوبرمان، ونسختك على فكره كان عايز يبقى بطل هو كمان، وانه كان ذكي جدا. وبيوري له صوره اخت شبيهه وهي عليها قنبله، وبيقول له لو ما تعاونتش معايا هخلص عليها. فبيزقهم وبيطير من المكان وبيستدعي البدله وبيطير باعلى سرعته عشان ينقذها. وكلارك بيوصل للشخص ده وبيكون في نفس المكان كايل وساره ولانا، وبيقول له عايزين نتكلم. فبيقول له امشي بدل ما اضربك زي ما ضربت ابنك. فبيمسكوا سوبرمان وبينفخوا وبيقول له لو قربت من عيلتي تاني هخلص عليك وانك تسيب المدينه وتهرب. واللي بيوافق وبيعتذر له كمان. فبتيجي بنته بعد كده وبتعتذر له وبتقول له انها عايزه تطمن على جوناثان. وليسر بيعرف بالتكنولوجيا بتاعته مكان اخت شبيهه، واللي بيروح لهناك وبيكون قدامه 20 ثانيه بس والقنبله تنفجر، وبينقذها على اخر لحظه. وبيطير بعد كده لمانهايم وبيقول له انا اقدر اقتلك دلوقتي. فبيقول له مش هتعمل كده لان عيله شبيهك دلوقتي رجالت عندهم، ولو مت هيخلصوا عليهم. وبيقول له انه يمشي من المدينه وما يرجعش تاني لان لو شافه هيخلص عليه. وبيطير فورا من المكان. وحبيبه جوناثان بعد كده بتروح له البيت وبتعتذر له عن اللي والدها عمله. فبتعرض عليها لويس انها تعيش معاهم بما ان والدها هرب، واللي بتوافق. وتاني يوم بنشوفهم كلهم عايشين مع بعض. وبيقول بعد كده كلارك لجوردان ان جده عنده حق، لو عايز يبقى بطل لازم يغير من نفسه ويتنكر كويس زي كده بلبس نظاره محدش بيعرفني. تنكر في منتهى الذكاء. وبيروح لجده بعد كده واللي بياخده محل الحلاقه تاني، وبيكون كمان جايب له بدله عشان يلبسها، واللي بيفرح بقى جدا. ولوثر بيرجع بعد كده لكلارك ولويس وبيحكي لهم اللي حصل وبيخططوا مع بعض هيعملوا ايه مع مانهايم. ولويس بتقرر تتعالج في المستشفى بتاع مانهايم عشان تعرف تدخل للملفات براحتها وتمسك عليه حاجه. بس مانهايم بيعرف وبيقول للمساعد بتاعه اكيد مش جايه تتعالج هنا بس يعني. بس الجنرال بيكون متضايق جدا انها هتروح تتعالج هناك لان ده خطر عليها، بس هي بتكون مصممه. وبياخدها بعد كده كلارك وبيوديها للمستشفى. اما الجنرال فبيبدا يقرب بعد كده من نات وهي بتبدا تحبه وبيفضلوا يستمتعوا بوقتهم مع بعض. بعدها بنشوف مانهايم وهو بيحقن واحد بالدم بتاع السوبرمان، واللي بيقول له انه عايز دم اكتر، وبيكون اسمه ديستافينو وعنده القدره يعدي من بين الجدران. اما لويس فبتفضل تتمشى بعد كده في قلب المدينه وبتدخل بعد كده اوضه مانهايم وبتبحث عن اسم هنري. بس بيدخل عليها مانهايم وبيقول لها انت جايه المستشفى بتاعتي عشان تحققي وتدوري ورايا، لو عايزه حاجه اساليني. فبتقول له انت ليه اخدت دم سوبرمان وبتدي به الاشخاص قوه خارقه؟ فبيقول لها انت بتتهميني؟ دي مستشفى بتعالج الناس. وبياخدها بعد كده جوله في المستشفى وبيحكي لها ان لما كان عنده 14 سنه امه كانت عامله نظافه ومرضت من الكيماويات بتاع المصانع ومحدش يهتم بيها ولا يساعدها. ومن ساعتها قررت الشخص اللي يساعد الناس، وانا هعمل معاك اللي اقدر عليه عشان اعالجك، بس لو منعتيني ان اساعد الناس مش هسمح لك. فبترجع بعد كده البيت وبتعرف كلارك. وعلى جانب تاني بقى بنشوف اختراق بيحصل في مقر الجيش، وديستافينو بيدخل وبيخلص على كل اللي يلاقيهم. وفي الوقت ده بيسمع سوبرمان الصوت فبيجري فورا وبيروح لهناك وبيكون لسه بينقل البيانات. فبيحاول سوبرمان يضربه بس مش عارف يلمسه، وديستافينو بيفضل يطعنه بالكريبتونايت فبيقوم من تاني بس ما بيقدرش عليه. وكان خلاص ديستافينو هيخلص عليه وبيدمره على الاخر، بس بيستجمع قوته من تاني وبيقوم وبيطيره بعيد. لكن التحميل بيكون اكتمل وديستافينو بيكون هرب من المكان. فبيرجع بعد كده كلارك البيت وبيفضل يقضي الوقت مع مراته وولاده. وتاني يوم بيقول لهم الجنرال ان الشخص اللي كان بيهاجمك امبارح وصل لمعلومات حساسه جدا وانه سرق حاجه من المخازن بتاعتنا، واللي بتكون جثه نسخه سوبرمان من العالم التاني، وشكلهم كده هيرجعوها للحياه. اما جوردان فبيرجع بعد كده البيت وبيقول لوالده انه اخيرا تغلب على الذكاء الاصطناعي وعرف يغلبه. بس في اللحظه دي بيستدعي الجنرال واللي بيطير فورا سوبرمان لهناك وبيقول له ان ديستافينو عايز يتكلم معاه. وبيشوف سوبرمان انه عمال يتوجع كده وفي ورم كتير في جسمه ومصاب كمان بالسرطان، وبيقول له انه ياخده المانهايم بسرعه. فبيقول له الجنرال ياخده، فبياخده بيطير فورا ليه. بس مانهايم بيقول له انا اعمل لك ايه؟ هو انت شايفني دكتور؟ خد المستشفى. فبياخده فورا وبيروح للمستشفى لكنه بيموت. وبيرجع بعد كده البيت وبيقول للويس انه مش عارف لسه ليه مانهايم بيدي الناس المصابين بالسرطان قوه وايه الهدف من كل ده. فبتقول له ما يمكن فعلا عايز يخليهم عايشين وخلاص. بس مانهايم دلوقتي بيكون لسه بيعمل اختبارات على نسخه سوبرمان وبيحط فيه دم سوبرمان وكريبتونايت، بس لسه كده عايز يوصل لمصل معين عشان يرجعه. والدكتور ده بيكون قلقان من سوبرمان فبيقول له ركز انت في شغلك وسيب لي سوبرمان. فبيجيب بعد كده المقنع ده وبيكلفه بحاجه، وسوبرمان بعد كده بياخد ابنه وبيروحوا للقلعه وبيعرف انه اجتاز الاختبار فعلا وبيكون عايز يواجه معاه الاشرار. فبيقول له احنا لسه ما نعرفش نقاط ضعفك بالكامل والموضوع هيحتاج وقت عشان ما تكونش في خطر. فبيقول له ما تقلقش انا جاهز. فبيقول له جاهز طيب، وبيرفع بعد كده المستوى بتاع الذكاء الاصطناعي وبيقول له يلا وريني. وبيفضل يتقاتل بعد كده وبيجمد الآلي وبيضرب نسخه ابوه بالليزر، وبحركه ذكاء كده بيطير وبيخليهم يضربوا ببعض وبيكسب. فبيقول له شفت، بس بيضرب عليه ليزر وبيغفله وبيقول له في العالم الحقيقي لازم تكون مستعد لاي حاجه، الغلطه بموتك. بس ده بيضايق ابنه وبيطير فورا من المكان. وبيرجع بعد كده البيت ولما بتعرف لويس اللي حصل بتقول له انه يديله الثقه
يتكلم معاه لانك كده بتفهمه انه مش جاهز. فبيقول لها انه خايف عليه، العالم الحقيقي مش زي التدريب. بس بيدخل بعد كده وبيعتذر له وبيقول له الموضوع خد مني سنين عشان ابقى الشخص اللي انت شايفه. فبيقول له بالظبط الخبره بتيجي من الممارسه، لازم انزل معاك واواجه واتعلم واغلط والا عمري ما هوصل لمستواك، وكمان انت ما كانش عندك حد يعلمك بس انا عندي السوبرمان. وفي اللحظه دي بيسمع سوبرمان حد بيستغيث بيه، فبيسيب ابنه وبيطير فورا للمكان ده، وبيكون في انفجار كبير بيحصل وصوت لويس بينادي عليه بس ما بتكونش موجوده في المكان. وبيظهر بعد كده المقنع ده وبيفضل يضربه بالموجات وبيأثر عليه وبيضربه بقوه وبيطيره، وبيجوا كمان المساعدين بتوعه وبيفضلوا يضربوه بالكريبتونايت وكانوا خلاص هيخلصوا عليه. بس جوردن بيلاقي امه راجعه البيت، فبيقول لها انت كنت بتنادي على السوبرمان من شويه، بس بتقول له ما حصلش. والناس دول بيفضلوا برضه يضربوا في سوبرمان، وبيجي كمان المقنع ده وبيضربه، وجوردن بيسمع اللي بيحصل بس بيقول لامه ان ابوه قال انه مش جاهز، فبتقول له اثبت له انه غلط. فبيطير فورا اللي هناك وبيضرب كل الناس دول، بس المقنع بيضربه وبيوقعه وبيفضلوا يضربوه بالكريبتونايت. وفي اللحظه دي بيتعصب سوبرمان وبيقوم وبيضربهم بقوه وبيطيرهم وبيجري على ابنه وبيكون خايف عليه، والمقنع بيكون هرب بس ابنه بيكون بخير. فبياخده بعد كده وبيرجعوا البيت، وبيقول للويس انه كان ممكن يموت وابنه اللي انقذه لكني برضه كنت خايف عليه جدا. والمقنع بيرجع بعد كده لمانهايم وبيقول له ما عرفناش نخلص على سوبرمان وانه مش هيقدر يعمل كده تاني. وبتقلع بعد كده القناع وبتطلع بايا ودي مريضه بالسرطان مع لويس في المستشفى، اما لويس بتبدا بعد كده تتعب اكتر والسرطان بيبدا يتمكن منها، فبياخدها بعد كده كلارك عشان يروحوا جلسه العلاج. وولادها بيكون صعبان عليهم حال امهم جدا، وبتوصل بعد كده المستشفى وبيا اللي كانت المقنع بنشوفها هناك بتتعالج، وهي بتفضل لويس تتكلم معاها وبتفضل تفتكر ذكرياتها زمان وانها ومانهايم كانوا بيحبوا بعض وتربوا مع بعض، وانها قالت له بعد كده انه يبعد عنها عشان مرضها بس هو تمسك بيها عشان بيحبها. وبتقول للويس ان حبيبها يعمل اي حاجه عشان يعالجها. وفي اللحظه دي بيكون جوردن وجوناثان موجودين مع ام كلارك عشان يستخدموا علم اهل كريبتونايت ويحاولوا يلاقوا علاج لامهم، بس بتقول لهم ان ده خطر على امكم لانها بشريه، وده بيضايق جوناثان جدا. بس بيجي كلارك وبيقول له يسكت، فبيقول له امنا بتموت وانا بحاول الاقي طريقه عشان اعالجها. فبيقول له تفتكر ما جاش في بالي او انا مثلا مش مهتم ان اعالجها؟ صدقني لو في طريقه انقذ بها امك هعمل كده حتى لو على حساب حياتي. وبيقول لهم يرجعوا للبيت، فبياخدوا اخوه بيطير فورا من المكان. ولويس دلوقتي بتكون مع بيا وبتسالها عن مانهايم لانها عايشه طول حياتها هنا، فبتفضل تفتكر هي ومانهايم لما كانوا بيتكلموا مع العصابات وبيقولوا ان ليكس لوثر بياخد نصيب الاسد من كل حاجه ومانهايم عايز يبقى له مكانته ووضعه. وبتقول بعد كده لويس انها ما تعرفش حاجه عنه. اما كلارك فبيروح بعد كده لمانهايم على اساس انه صحفي وبيقول له انه عايز يكتب عنه قصه لانه شخص ملهم وبنى مستشفى واستثمر ملايين في ابحاث عن السرطان. وبيقول له انت ليه بتعمل كده؟ الموضوع مش مربح. فبيقول له انا عايز اساعد الناس. وبيساله بعد كده عن هنري وانت فعلا كنت بتعمل عليه تجارب؟ فبيقول له دي اتهامات من غير اي دليل. وبيقول لكلارك يركز مع زوجته المريضه. اما جوردن فبيرجع بعد كده البيت وجوناثان بيكون شاكك انهم مخبيين حاجه وبيفضل يدور لحد ما بيلاقي امه كاتبه وصيه. وكلارك بيكون لسه بيتكلم مع مانهايم ومش فاهم برضه هو ليه بيصرف كل الفلوس دي على السرطان، وبيقول له انت مهتم بحد مريض تعالجه؟ فبيفتكر بيا وبيتضايق، واللي بتكون دلوقتي قاعده مع لويس. وفي اللحظه دي بيدخل كلارك ومانهايم وبتقول لهم بيا ان مانهايم جوزها وان بيعمل كل ده عشان يعالجها بس محدش يعرف انهم متجوزين. وبيقول للويس انه مش عايز حاجه تانية غيرها ومش عايز كل اللي هو فيه ده، واللي بتتاثر بكلامه. وبترجع بعد كده البيت هي وكلارك وبتقول له انا مش فاهمه هو ده المجرم اللي بندور عليه ولا واحد عايز ينقذ مراته. بس بيجوا ولادهم وبيورهم الوصيه وجوناثان بيتضايق على والده وبيقول له انت عايزنا بقى نشوف امنا بتموت ونقف نتفرج عليها؟ طيب انت كريبتوني المرض ما بيأثرش فيك. وبيمشي وهو متضايق بس امهم بتجيبهم بعد كده وبتقول لهم انا خبيت عليكم سوء الحاله عشان تعيشوا حياتكم طبيعيين لان مفيش حاجه في ايديكم تعملوها. فبيقول لها جوناثان احنا ممكن نستخدم علم اهل كريبتونايت. فبيقول له كلارك ان ده لو حصل هنضطر نشاركه مع باقي الناس ولو وقع في ايد حد غلط هتبقى كارثه. وبيطلع بعد كده يقف لوحده. فبيجي جوناثان وبيعتذر له على الطريقه اللي كلمه بيها. فبيقول له ولا يهمك انا عارف انك خايف عليها. اما بيا ومانهايم فبيكونوا قاعدين مع بعض وبيفتكروا لما زعيم عصابه طلب من بيا انها تخلص على مانهايم لكنها خلصت على كل رجالته وعليه، ومن ساعتها سيطروا على المدينه. وفي اللحظه دي بيدخل حبيب نات بنت لوثر واللي بنكتشف انه ابنهم لكنه ما يعرفش ان ابوه ولوثر اعداء. وبتعدي بعد كده الايام ولويس حالتها بتبدا تسوء اكتر وبتتعب من الكيماوي وكلارك بيفضل دايما جنبها وبيعتني بيها. وجوناثان ابنه بيروح بعد كده يشتغل مع كايل في المطافي. اما بيا فبتبدا تتعب اكتر ولما بيجي ابنها بتداري عليه عشان النهارده هيخليهم يقابلوا حبيبته. اما الصحفيه دي فبتكون عايزه تنشر خبر جواز مانهايم وبيا، فبتقول لها لوثر هو بيعمل حاجات غير قانونيه بس حياته الشخصيه ما تخصنيش، وبترفض. بس كلارك بيروح يتكلم معاها وبيقول لها ما تخليش علاقته بمراته تاثر عليكي، ما تنسيش ان هو تاجر اسلحه وانه بيعمل كوارث كتير ورجالته كان هيموتوا ابنك. فبتقول له انها منسحبه من الموضوع ده ويكمل لوحده. وتاني يوم لوثر بياخد بعد كده بنته عشان يوصلها لمقابله حبيبها واللي بيكون جوه مع عيلته، وبتدخل كده والولد بيكون مبسوط جدا انه شافها وبيعرفها على والده ووالدته.
شغلته. اما الصحفيه دي فبتكون عايزه تنشر خبر جواز مانهايم لان ده هيبقى سبق، فبيقول لها كلارك تستنى ونشوف لويس هتقرر ايه. وفي الوقت ده بيكون في حريق بيحصل في المدينه، فبيجي سكايل وجونسون عشان يروحوا يطفوه، وبيلاقي جوردن هناك بينقذ الوضع. ولويس بتكون قدرت توصل لملفات عن مانهايم وبتعرف انه قتل ناس كتيره جدا عشان يوصل للوضع اللي هو فيه. اما كلارك والصحفيه بيفضلوا يمارسوا شغلهم بعد كده عادي، وبيروحوا للمرضى القريبين من بيا عشان يسالوها عنها، بس محدش بيكون عنده اي معلومه. فبياخد بعد كده الصحفيه دي وبيرجعوا للجريده، وفي اللحظه دي بيجي لهم لويس بالملفات اللي معاها وبتقول لهم انها موافقه انهم ينشروا المقاله وانها لقت معلومات كتير عن مانهايم. وبيعرفوا كمان ان قتل زعيم العصابه السابق عشان يحتل مكانه. ولما بيقرا كلارك الكلام ده بيستنتج ان المقنعه هي اللي قتلتهم. اما اخت لوثر فبتجيب بعد كده لوثر وبتعرفه على مطعم معين كده كان اخوها بيقابل مانهايم هناك، وانه يروح يمكن يلاقي حاجه. وبيروح فعلا بيلاقي بنته هناك، واول ما بيشوف مانهايم الاتنين بينصدموا، فبيخلي مانهايم رجالته يرفعوا عليه السلاح وبيروح وبينزل في ضرب، وبيقول له مش قلت لك لو قابلتك تاني هقتلك، وبيمسك المسدس وكان خلاص هيخلص عليه. لكن في اللحظه دي بيستدعي البدله بتاعته، بس بيا بتضرب عليه موجات وبيسمعهم سوبرمان وبيطير فورا لهناك، واللي بتكون بيا كانت خلاص هتخلص عليه وبتنزل في ضرب ومش رحمه لحد ما بيجي سوبرمان بعد كده وبيتصدى للموجات بتاعتها، لكنها اثناء ده بتتعب من السرطان وبتفقد الوعي. فبيقول سوبرمان لازم اخدها المستشفى والا هتموت، وبيوافق مانهايم وبياخدها وبيوديها مستشفى الجيش. ولوثر بياخد بعد كده بنته وبيمشي، وبيفضلوا الدكاتره دول بعد كده يعالجوا بيا وبيقدروا انهم يسيطروا على الوضع عشان ما تموتش، وبيعزلوها في اوضه كده عشان تمنع قوتها انها تشتغل. فبيقول لوثر انها قتلت ناس كتير وانهم لازم يموتوها. فبيقول له سوبرمان دي مصابه بالسرطان. ولما بيرجع بعد كده البيت بيقول لبنته انها ما تقابلش الولد ده تاني، فبتقول له هو مالوش ذنب ما كانش يعرفك اصلا. فبيقول لها والده كان هيقتلني، انتوا ما تنفعوش لبعض. وكلارك بيرجع بعد كده البيت وبيعرف لويس حقيقة بيا. اما ابن مانهايم فبيفضل يلوم والده على اللي حصل وبيسيبه وبيمشي من البيت. وبتعدي بعد كده الايام ولويس بتبدا تتحسن، والجنرال بيستدعي بعد كده السوبرمان ولوثر عشان طلبوا مانهايم للتحقيق وانه عايز يشوف زوجته. فبيدخل لوثر وبيقول له انه عايز الحاجات اللي سرقها من الجيش، دم سوبرمان والكريبتونايت. فبيقول له المحامي ما عندكش دليل على الكلام ده وان موكله عايز يشوف زوجته. فبيقول له لوثر لما يجيب الحاجات اللي عنده الاول. فبيتضايق وبيقول له هشوفها بطريقتي وبيمشي. فبيجي سوبرمان وبيقول له انه يخليه يشوف زوجته لانها مريضه. فبيقول له دول قتله، ما تسمحش لعواطفك انها تتحكم فيك، دي الطريقه الوحيده عشان نساومه. ومانهايم بيرجع بعد كده البيت، فبيساله ابنه هو شاف امه ولا لا. فبيقول له انهم منعوه، بس هلاقي طريقه ومحدش في العالم هيمنعني ولازم اخدها. ولوثر دلوقتي بيكون ماشي مع بنته في الشارع، بس فجاه بيجوا رجاله مانهايم، فبياخد العصايه اللي معاها وبيروح وبينزل فيهم ضرب واحد ورا التاني وما بيقدروش عليه خالص، وبيسيبوه وبيخلعوا فورا من المكان. وسوبرمان بيروح بعد كده لمانهايم، فبيقول له انه عايز يشوف مراته. فبيقول له هخليك تشوفها بس ترجع كل اللي سرقته، واللي بيوافق. بس فجاه بيدخلوا رجاله الجيش، فبيقول له سوبرمان مش انا اللي عملت كده، وبيكون لوثر. وبيفضلوا يفتشوا المكان بس ما بيلاقوش اي حاجه، بس ده بيضايق سوبرمان لانه كان هيسلم اللي عنده. فبيمشي بعد كده مانهايم وبيأمر الدكتور ده انه يشغل هنري عشان يعمل مهمه معينه. اما ابن مانهايم فبيروح بعد كده وبيقابل نات، واللي بيقول لها خلينا ننسى الخلاف اللي اهالينا فيه، انا بحبك ومهتم بيكي، واللي بتوافق على كلامه. ولوثر دلوقتي عمال يجهز البدله بتاعته وبيعرف ان في حد طاير اتجاهه واللي بيكون هنري، ولوثر بيهاجمه بس ما بيقدرش عليه. فبيحاول يهرب بس هنري بيفضل وراه وبيطحنه وبيقول له ان مانهايم عايز يخلص منه. وقبل ما يخلص عليه بيسمعوا سوبرمان وبيطير فورا لهناك وبيديله ضربه واحده بتطيره بعيد، بس بيقوم من تاني وبيفضل يتقاتل معاه. ومن كتر قوتهم المكان كان هيتدمر، وبيفضلوا يطيروا ويضربوا ببعض وسوبرمان يضرب عليه ليزر، بس هنري بيقوم من تاني وبينزل في ضرب وبيرحموش خالص. فبيغضب لوثر جدا وبيستدعي المطرقه بتاعته وبيضرب بيها هنري وبيوقعه على الارض، وبيمسكها وبيضربه بكل قوته وبيخلص عليه. وبيجي بعد كده الجنرال وبياخد جثته وبيقول لسوبرمان اننا لازم نثبت التهم دي على مانهايم. اما لوثر اول ما بنته بترجع البيت بيتضايق عليها انها قابلت الولد ده تاني، ومانهايم كمان بيفضل يلوم ابنه انه قابلها. وبياخده بعد كده وبينزلوا بدروم البيت وبيوري له المعمل بتاعه وجثه سوبرمان من العالم التاني، وبيقول له انه اخيرا لقى العلاج عشان امه تخف من السرطان. وتاني يوم بيدي بعد كده ابنه حاجه وبيقول له لازم تروح وتشوف والدتك، واللي بيكون متوتر جدا بس بيقول له لازم تعمل كده لان امك هتموت. وامه دلوقتي بتكون في المستشفى وبتروح لها لويس وبتشوف حالتها متدهوره خالص وقربت تموت، وبتسال لويس بعد كده انت اتعالجتي؟ فبتقول لها انها اتعالجت من الكيماوي وهتعمل عمليه قريب. فبتبارك لها وبتقول لها لويس احكي لي على الحقيقه، وهل انت اللي قتلت زعيم العصابه السابق واستوليته على المدينه مع مانهايم؟ فبتقول لها لا، الشيطان الكبير لاكس لوثر هو اللي عامل كده، ده شخص مرعب والوحيد اللي بيخوفني. وعلى جانب تاني بقى بنشوف ساره واللي بتكون مع صاحبها كده في حفله، وجوردن بيكون هناك، بس فجاه بتهجم عليهم الشرطه كده لانهم تحت السن القانوني. فبتاخد صاحبها وبيركبوا العربيه وبيهربوا فورا من المكان، بس اثناء ده بتتشتت والعربيه بتتقلب، لكن بيجي جوردن وبينقذهم قبل ما يموتوا وبيطير فورا من المكان. وبيجي بعد كده كايل وبيفضل يلومها انها عرضت حياتها للخطر. اما لويس فبتفضل
تتكلم بعد كده مع كلارك على ليكس لوثر لانهم هم اللي سجنوه قبل كده ومش عارفين هي بتقول الحقيقه ولا لا وهل سجنوه ظلم. بس في اللحظه دي بيستدعي جوردان ابوه واللي بيروح لهناك وبيفضل يحكي له ان ساره كان مع صاحبها وهو انقذهم، بس مش عارف هو شافه ولا لا وخايف لا يكون عارف هويته، فبيهديه وبيقول له ما تقلقش هنتعامل مع الوضع. بس بيعرف انه شارف في الحفله دي وبيفضل يزعله. ولويس بتدخل تاني البيع وبتفضل تفكرها بابنها وانها تعترف بكل حاجه عشان حتى صورتها تتحسن قدامه، فبتقول لها اقول لك اللي عايزاه بس عايز اشوف ابني وكل حاجه على ليكس لوثر واللي بتدخله لها فعلا، وبتفرح جدا اول ما بتشوفه. ولما بتخرج لويس بيعرفها ان والده نجح في صنع العلاج وبيطلع بعد كده الدبوس من ايده وبيحقنها بيه. ولما بيمشي بيقول جنرال للويس ادخلي وخد الاعتراف منها، وبتدخل بعد كده وبتقول لها انت وعدتيني، فبتقول لها ده كان قبل ما ابقى افضل. وبتقوم بعد كده وبتستخدم قوتها وبتقول لها تخرجها من المكان وبتدمر الازاز بقوتها وبتطير الجنرال. وبتاخد بعد كده لويس وبتخرج وبتفضل تدمر في المكان وبتخلص على كل الناس واحد ورا التاني. وسوبرمان بيسمع كل ده وبيطير فورا للمكان، بس كايل كان هناك وبيعرف حقيقته ان هو السوبرمان. وسوبرمان بيفضل واقف في الجو كده وبيسمع اصوات كتير ومش عارف يحدد المصدر، بس بيعرف انه في مقر الجيش وبيطير فورا لهناك. ولما بيدخل بيلاقي المكان متدمر وبيا هربت واللي بترجع بعد كده لجوزها وابنها وبيفرحوا جدا اول ما بيشوفوها وانها بقت بخير، وبيقولوا لبعض كنا متاكدين اننا هننجح. وفي الوقت ده في المدينه بنشوف صوت رصاص والشرطه موجوده ومش عارفه تحدد مصدر الصوت، فبيجي سوبرمان وبيعرف ان ده تمويه وبيقف كده وبيفضل يبص في العالم كله بقوته عن بيع، لكنها بقوتها بتقدر تنشر نفسها في اماكن كتير وقوتها عماله تزداد يوم ورا التاني. وبيجي بعد كده يوم العمليه بتاع لويس وبياخدها كلارك وبيروحوا للمستشفى، وفي الوقت ده بتكون بيع عماله تختبر قوتها واللي بتلاقي نفسها بقت اقوى، وبيبداوا يجهزوا نفسهم بعد كده عشان هيمشوا من المدينه ويبعدوا عن الشرطه والجيش وكل الانظار. وكلارك بيروح بعد كده الجريده واللي بيجي له كايل وبيقول له انا متفاجئ ان انت سوبرمان، وبيفضلوا يهزروا مع بعض، بس بيقول له كلارك ان الموضوع ده لازم يفضل سر واللي بيوافق. بعدها بنشوف لوثر ولانا واللي بيتكلموا عن عائله مانهايم انهم هربوا، وده بيضايق بنت لوثر جدا لانها بتحب ابن مانهايم وتخلى عنها وبتكون عايزه تروح عشان تودعه قبل ما يمشي. ولويس دلوقتي بتكون هي وعيلتها في المستشفى واللي بيفضلوا يواسوها عشان هتدخل وتعمل العمليه، وكلهم بيكونوا قلقانين عليها جدا. وناب بتلبس بعد كده البدله عشان تروح لبيت مانهايم وتودع ماتيو، بس ابوها بيتتبع مكانها وبيقول لها انت بتعملي ايه هنا؟ فبتقول له انه ماتيو ما عملش حاجه، فبيقول لها ده خالف القانون وساعد مجرمه حتى لو امه، وانك لازم تنسيه لان لو شفته هحبسه وهيقضي عمره كله في السجن، ونصيحتي ليكي ما تتعلقيش بحد لان هتتوجع دايما. واثناء عمليه لويس جوردان بيتوتر جدا وبيمشي من المكان وقوته مش عارف يسيطر عليها، فبيجي ابوه واخوه بيفضلوا يهدوه وبيسيطروا عليه. ومانهايم دلوقتي بيكون بيجهز عيلته عشان خلاص هيمشي من المدينه، بس في اللحظه دي بيا بتبدا تتعب وبتطلع منها طاقه عاليه بتخلي الانوار تطفي في المدينه كلها حتى في المستشفى كمان، فبيديها مانهايم بعد كده جرعه تانية من العلاج عشان يحاول يسيطر عليها، لكنها بتبدا تتوجع اكتر. فبيجري ابنها وبيقول انه هيجيب المساعده، وبتقول له جوزها خلاص مش هتقدر تساعدني وان الموضوع مش هينجح. ولويس بعد كده بتدخل عشان تعمل العمليه، والسوبرمان بيسيب اولاده عشان يروح يشوف ايه اللي بيحصل، وبيروح للجنرال ولوثر واللي بيكونوا بيدوروا على مانهايم في كل مكان بس مش لاقيينه خالص ومش عارفين يحددوا مكانه. وابن بيا بيروح بعد كده البيت، بس فجاه بيسمع صوت كده وبيكون جهاز تتبع حطاه نات واللي بتجيله فورا، فبيقول لها انت جايه تقبض عليا؟ فبتقول له لا انا جايه اطمن عليك. وفي اللحظه دي بيدخل مانهايم مع رجالته وبيرفعوا عليها السلاح، لكن بيجي لوثر وبيضربهم كلهم، فبيترجى ماتيو ان امه محتاجه مساعده، فبيقول لهم يقولوا على مكانها، بس بيسمعوا اهتزازات كتيره في المكان وامهم بتخرج للشارع كده ومش عارفه تسيطر على قوتها والناس كلهم بيبداوا يتاذوا، والسوبرمان بيسمعها وبيطير فورا للمكان ده وبيقول لها سيبيني اساعدك، فبتقول له محدش هيعرف يساعدني، وبتطلع منها طاقه كبيره بتطير سوبرمان بعيد. وجوزها بيتمنى ان سوبرمان يعرف يعمل لها حاجه، والاهتزازات دي بتوصل للمستشفى والدكاتره مش عارفين يسيطروا على عمليه لويس، بس بيدخل جوردان كده بسرعه وبينقذ الوضع قبل ما حد ياخد باله، وبيقول للجنرال لسوبرمان انه لازم يخرجها من هنا والا هتدمر المدينه كلها، وبيحاول يوصل لها بس قوتها بتمنعه ومش عارف يقرب حتى، فبتقرب منه كده وبتقول له حاجه واللي بياخدها وبيطير فورا للجو، وهناك بتطلع منها كل طاقتها وبتموت، فبياخدها سوبرمان وبينزل يوديها لجوزها وابنها، والاتنين بيكونوا منهارين عليها جدا، واللي بيقول لهم انها قالت له انها بتحبهم جدا. وكلارك بيرجع بعد كده للمستشفى والعمليه بتاع لويس بتنجح وبتكون بخير، والجنرال بيقبض بعد كده على مانهايم وابنه، فبيقول له مانهايم هقول لك اللي انت عايزه بس ابني يخرج براءه، واللي بيوافق. وفي المعمل بتاع مانهايم بنشوف نسخه سوبرمان واللي رجع تاني للحياه وعمال يصرخ كده ومش قادر يسيطر على نفسه، ولويس بعد كده بترجع البيت وبتبدا تتعافى، وكلارك دايما جنبها وبيعتني بيها، وبتنشر بعد كده مقاله ان مانهايم اعترف ان هو اللي قتل زعيم العصابه السابق، وبكده ليكس لوثر هيخرج براءه لانه متهم بقتله، بس بتقول لكلارك لو خرج مصيبه ده اخطر من بيها بمراحل ولازم نلاقي طريقه نسيبه مسجون بيها. وبنشوف بعد كده ليكس لوثر في السجن واللي بيجي له وثيقه اطلاق سراحه. وعلى جانب تاني بقى
وبنشوف ساره وصاحبها، واللي بيقول لها الشخص اللي انقذنا كان في سننا، بس كل اللي في المكان كده بيفضلوا يتريقوا عليه. وجوردن بيعمل من بنها وبيحاول يداري عن نفسه، والصحافه بيوصل لها الكلام ده، وفي صحفيه بتحقق في الموضوع وبتبلغ لويس ان في شاب ظهر وعنده قوه خارقه وانه انقذ ناس وانها عايزاه تساعدها. اما لوثر فبيخرج بعد كده من السجن وبيفضل يفتكر زمان لما لويس سجنته، وبيبص لصوره بنته كده واللي ما شافهاش بقاله 17 سنه. اما الجنرال فبيجيب بعد كده لويس وكلارك وبيقول لهم الصحافه دلوقتي بتتكلم عن جوردن وانه لازم ما يقومش باي اعمال دلوقتي خالص وتسيطروا عليه. وليكس لوثر بيكون ماشي دلوقتي وعمال يفتكر اول يوم له في السجن لما شويه مساجين كده يتلموا عليه وفضلوا يضربوا فيه، وساعتها راح لمدير السجن وقال له انه رجالته دلوقتي عند بنته وانه ينفذ اللي هو عايزه بدل ما يخلصوا عليها، واللي عايزه ده كان انه يسيطر في السجن هنا. وخلى ساعتها الشرطه تهجم على الشخص اللي ضربه وطحنوه وهو كان واقف يتفرج. وفي الوقت ده في المدينه بقى بيكون في اعصار كبير بيحصل والناس كلها بتبدا تستخبى وبتكون مرعوبه، والسوبرمان بيجي للمكان ده والاعصار ده بيبدا يسحب العربيات. فبيجي جوردن وبيمنع العربيه بتاع جده، وسوبرمان بيفضل يبرد الاعصار وجوردن بيروح عشان يساعده، واللي بيقول له ما يتدخلش ويرجع البيت، وبيقدر فعلا انه يبرد الاعصار ده ويمنعه من تدمير المدينه. بس جوردن ما بيكونش مشى والناس كلها بتفتكره ان هو اللي انقذ الوضع، وبيفضلوا يتصوروا معاه وهو بيكون فرحان جدا. والاخبار دي بتنتشر في كل وسائل الاعلام، وده بيعصب كلارك وبيقول له انا قلت لك ترجع البيت وعصيت اوامري. ولويس كمان بتتعصب عشان لو حد عرف هويته هيبقى في خطر، فبيتضايق عليهم وبيقول لهم انتوا بتتحكموا في شخصيتي وكده مش هيبقى عندي شخصيه، وبيتضايق وبيطلع اوضته. اما الواد العبيط ده فبيروح لساره وبيقول لها شفتي كان عندي حق وان في شخص انقذنا فعلا، بس هي بتعمل انها مش واخده بالها كده وبتقول له يمكن. وجونسون بيدخل بعد كده لاخوه وبيفضل يهون عليه. اما كلارك فبيسمع بعد كده الصوت وبيطلع هو ولويس بيلاقوا لوكس لوثر قدامهم، واللي بيقول لهم عدى سنين كتير من اخر مره، وبيقول للويس المفروض كنت تسمعيني من الاول لما قلت لك اني بريء، بس انتوا كنت مصره وسجنتيني. وبيتعصب عليها وبيقول لها بسببك قضيت 17 سنه في السجن ظلم، وبيحذرها انها ترفع اعتذار في الجرايد وتعتزل دورها كصحفيه والا مش هيحصل لها كويس. وبيسيبهم وبيمشي فورا من المكان. وبيروح بعد كده ليكس لوثر للمعمل اللي كان بيعمل عليه مناهيم الاختبارات بتاعته، وبيشوف هناك نسخه سوبرمان واللي بيهجم على المساعد بتاعه. وبيعدي بعد كده شهر ومفيش اي حاجه بتحصل من ساعه خروج ليكس لوثر، والوضع بيكون هادي جدا وكلهم بيكونوا عايشين حياه طبيعيه ومش عارفين ليكس لوثر راح فين، وسوبرمان ما بيلاقيهوش في اي مكان بس ولا على باله. بيجمع بعد كده اولاده وبيقول لهم احنا هنسافر ايطاليا وهنقضي هناك وقت لذيذ عشان السنه دي كانت كلها حوادث ومرض امكم ومحتاجين نفصل، وكمان عمكم تان عنده فيلا هناك. والجنرال بيروح بعد كده للوثر وبيقول له انه عايز يصنع له اسلحه كتير من بتاعته للجيش وهيديله ثمنها، وبيدخل كمان نات الاكاديميه بتاع الجيش واللي بيكون فيها حبيبها ماتيو. وتاني يوم بيعرف كلارك بعد كده ان القضيه اللي حكمت على ليكس لوثر بالسجن ماتت، فبيعرفوا بكده ان ليكس لوثر هيستهدف كل الناس اللي كانوا السبب في حبسه وهيخلص عليهم. اما لوثر فبيروح بعد كده وبيقابل لانا واللي شكلهم كده اعجبوا ببعض وهينتموا. حتى الجنرال كمان بيلاقي واحده وبيصاحبها لكنها بتطلع تبع ليكس لوثر وبتسعقه وبتخطفه، والمفروض الجنرال كان هيقابل نات بعد شويه واللي بتروح لكلارك ولويس وبتقول له انه مختفي بقاله كام ساعه، وبيكون دلوقتي ليكس لوثر حبسه في المعمل بتاعه. وبيكونوا كمان بيجهزوا نسخه سوبرمان وبياخدوا جهاز الاستدعاء من الجنرال وبيقرروا انهم يقتلوا السوبرمان. وبنرجع ورا شهر لما ليكس لوثر راح لنسخه سوبرمان وهجم على المساعد بتاعه، لكنه فضل يضربه بالنار وسيطر عليه وفضل يعمل عليه تجارب اكتر وحاول انه يموته بكل الطرق لكنه ما كانش بيموت بعد التجارب اللي عملها عليه مانهايم، لدرجه انهم بيغطسوه في ميه وبيقطعوه وبيضربوه بالنار بس مفيش حاجه بتاثر عليه. فبيعمل بعد كده ليكس لوثر اختبارات عليه وبيكبر حجمه وبيخليه غير قابل للتدمير خالص عشان يخلص على السوبرمان. وسوبرمان بيطلع بره الكوكب وبيفضل يدور على الجنرال في كل مكان لكنه ما بيلاقيهوش، وبيلاقي ليكس لوثر قدام بيته فبيجي له وبيقول له مش هسمح لك تاذي لويس وعيلتها، فبيقول له سيبك مني ركز في اللي جاي الاول. وبيستدعي بعد كده نسخه سوبرمان بعد ما حوله الوحش واللي بيمسك سوبرمان وبينزل فيه ضربه وما بيرحموش خالص، وبيظهر في قلب المدينه والناس كلها بتكون مرعوبه منه. فبيجي ابنه لوثر بس سوبرمان بيقول لهم محدش يتدخل وبياخد الوحش ده وبيطير بعيد عن الناس، بس النسخه دي بتكون قويه جدا وبتنزل فيه ضرب والسوبرمان مش قادر عليه خالص لحد ما بيرميه في قلب الميه كده، لكنه بيستخدم قوته وبيقدر يجمده وبياخده وبيطير بيه في المدينه وبيرميه على المبنى ده واللي بيخترق جسمه لكنه ما بيحصلوش اي حاجه وبيكسر المبنى وبيخرج. فبيروح سوبرمان تاني وبيحاول يضربه لكن النسخه دي بتنزل فيه ضرب وبينزله تحت النفق كده وبيكمل عليه وبيكون اقوى من سوبرمان بمراحل ومش عارف يلمسه حتى لحد ما بينزل فيه ضرب بكل قوته وما بيخلوش يتحرك، وبيقدر الوحش ده انه يهزمه وبياخده وبيوريه للناس وبيطير بيه للفضاء. بس لويس بتفضل تنادى عليه واللي بيفضل يفتكر كل ذكرياته معاها ومع اولاده، وفي اللحظه دي بيستجمع قوته من تاني وبيفوق وبيفضل يطير ويضرب في الوحش ده لحد ما بيرميه على القمر، لكنهم الاتنين بيقوموا وبكل
قوتهم بيهجموا على بعض. بس هوب فجأة الموسم الثالث بيخلص. انتظرونا بقى في الموسم الرابع عشان نكمل الحكاية، واشوفكم الفيديو الجاي.